الحمد لله رب العالمين. الأرجوزة السنية السنية في سيرة خير البرية محمد صلى الله عليه وسلم. نظم الشيخ الأمين موافقين. يقول راجي الخالق هو الأمين موافقي، حمدا لمن هداني لسنة العدنان محمد المختار وسيد الأطهار. فهذه أرجوزة لطيفة وجيزة في سيرة المطهر شفيعنا في المحشر، كتبتها لتنشر بين الأنام والورى. فالله ربي أسأل إتمام ما أؤمل، أسماؤه الشريفة عديدة منيفة. قد جاء في القرآن عن الإله اسمان، أشهرها محمد وجاء أيضا أحمد. وجاء في الصحاح الحاشر والماحي، والعاقب المقفي بما مضى نستكفي. ومولد الرسول وافق عام الفيل، في مكة المكرمة في أسرة معظمة. هو ابن عبد الله القرشي ذي الجاه، جده عبد المطلب ذو حسب وذو نسب. آمنة أم النبي وبنت وهب النسب، تكفلت بنشأته من بعد موت والده. مرضعه الزكية حليمة السعدية، ترعرع الصبي الطاهر الزكي عند أفاضل العرب في بني سعد ونجب. نبينا رعى الغنم كالأنبياء في الأمم، وبينما وهو صبي في رعيه واللعب، إذا هو بالملك فشق صدره الزكي، أخرج منه قلبه بزمزم طهره. وبعدما نقاه بحكمة حشاه، أتى حليمة الخبر من كل طفل قد حضر. وكلهم قد نقل محمد قد قتل، وحين عاد أخبر بما رأى وما جرى. وحين عاد أخبر بما رأى وما جرى، فانزعجت حليمة من هذه العظيمة، وردت الصبية لأمه رضيا.